ودينا نلتقي في هذا الفيديو غنهضروا ان شاء الله على لا ميكرويكونومي وبالضبط الكومبورتمون دو كونسوماتور. كنحاول ما كان نعمل لكم اطلاله نعاونكم بداك الشيء طبعا اللي عرفوا في هاد لا بارتي. دونك لو بلان غادي تكون introduction à l'économie, l'introduction à l'économie, l'utilité, l'équilibre du consommateur, la demande et le producteur. L'évaluation كيفاش كتكون، les prérequis. اللي كنقولوا لي prérequis يعني شنو الامور اللي خصك تكون عارفها، كيفاش تحل المعادله بسيطه سيستيم لينيير، كيفاش ممكن انك تعمل لا ديريفاسيون بارسيال يعني اشتقاق جزئي، يعني تشتق واحد الداله بالنسبه لواحد المتغير وتشتق نفس الداله بمتغير اخر، كيفاش طبعا تعمل لا ميز فونكسيون، كيفاش تعمل لا ديريفي ايت ايكال زيرو، كيفاش تماكسيميزي اون فونكسيون ولكن اون كونترانت يعني هناك شرط اخر، وطبعا لي تي دي اكسيتيرا. دونك سنرى ان شاء الله l'introduction à la microéconomie. Qui a introduction hypothèse sur le marché, l'ensemble du budget ou l'ensemble budgétaire en conclusion. Donc l'introduction. La richesse d'un pays mesurée via son produit national. يعني الغنى ديال واحد الدولة كيتحسب طبعا بالبرودوي ناسيونال ولا ما يسمى باللو بي اي بي ولا الناتج الوطني الداخلي. Ceci représente l'ensemble des biens et services produits à un instant donné. هاد لو بي اي بي كيمثل مجموعة السلع والخدمات التي تم إنتاجها في لحظة معينة ولكن المونطون ديالها يعني الفلوس ديالها. شنو هي الميكروإيكونومي selon Malinvaux؟ La microéconomie est la science qui étudie comment les ressources rares sont employées pour la satisfaction des besoins des hommes vivant en société. La microéconomie هي العلم الذي يهتم كيفاش الموارد النادرة les ressources rares تستعمل sont employées pour la satisfaction تستعمل لتلبية حاجيات الإنسان الناس، تلبية حاجيات الناس التي تعيش في المجتمع. تهتم دون بار تهتم أساسا من جهة aux opérations essentielles بالعمليات الأساسية اللي هي la production, la consommation الإنتاج والاستهلاك، وأيضا بليز انستيتيوشن بالمؤسسات بالقطاعات المؤسساتية، الدولة، الأبناك، الشركات، الجمعيات etc. aux institutions et aux activités والأنشطة ayant pour objet de faciliter ces opérations اللي الهدف ديالها تسهيل هذه العمليات. إذن الاقتصاد الجزئي هو العلم الذي يهتم كيف أن الموارد النادرة تستعمل لتلبية حاجيات الناس التي تعيش في مجتمع، وتهتم من جهة بالعمليات الأساسية التي هي سواء الإنتاج وحتى استهلاك السلع، ومن جهة أخرى تهتم بالمؤسسات وبالأنشطة التي تهم والتي تسهل هذه العمليات اللي هي عمليات الإنتاج والاستهلاك. L'introduction les marchés. اللي كنقولوا introduction les marchés يعني لي مارشي شنو فيه برودكتور وفيه كونسوماتور. البرودكتور فيه أفراد مستثمرين وفيه لي زونتربريز وفيه الشركات. الكونسوماتور فيه لي زانديفيدو أفراد، فيه لي ميناج الأسر، فيه لي غروبمون سوسيال يعني لي جروب يعني المؤسسات ولا الاجتماعية يعني المجموعات الاجتماعية. ملي كيتلاقاو الكونسوماتور والبرودكتور كنحصلوا على ليكيليبر جينيرال. ليكيليبر جينيرال وما بين تو لي برودكتور اي تو لي كونسوماتور. تو لي برودكتور اي تو لي كونسوماتور كايتينا ليكيليبر جينيرال. ليكيليبر جينيرال. L'objet principal de la théorie de la microéconomie est la détermination des simultanés de prix et des quantités produites, échangées ou consommées par le biais comportement de l'homme. دونك نرجعوا الهدف الأساسي ديال نظرية الميكرواقتصاد أو ما يسمى بالاقتصاد الجزئي هي تحديد في نفس الوقت سواء الأثمنة ولا الكميات التي يتبادلون
التي يتم تبادل السلع فيما بينها. ملي كنقولوا يتبادلون السلع فيما بينها يعني هي لا كونتيتي ايشونجي، الكميه التي بيعت والكميه التي استهلكت. اون جينيرال لو كومبورتمون الي هاد السلوك ديال الشراء والبيع مرتبط باش دي زوبجيكتيف، بالاهداف، اهداف الاستهلاك كونسوماسيون اي دي مويان لا برودكسيون. عليها طبعا قلنا المارشي في دو بيرسون ولا دو بارتي، فيه الكونسوماتور وفيه البرودكتور. Le comportement se manifeste par un choix représenté par une grandeur qui se vend mesurable, qui est appelée variable économique. Exemple, donc السلوك سواء عملية بيع وشراء مرتبط بعدة متغيرات اقتصادية. مثال لو بري، الثمن هو متغير اقتصادي يؤثر على السلوك البيع والشراء. شنو هو السلوك؟ يعني واش غتشري بزاف ولا تشري قليل، واش غادي تبيع بزاف ولا غادي تبيع قليل. لو ريفوني، الدخل ديال المستهلك، لي تاكس، الضرائب اكسيتيرا، هادو كاملين كيأثروا على عملية البيع والشراء. لا ماكرو ايكونومي طبعا العكس طبعا ديال الميكرو، كتستمبلي فاريابل اغريجي بالمجاميع، وما يسمى طبعا ليكونومي بوليتيك يعني اقتصاد الدولة برمتها. لا ميكرو économie, etc. Donc, hypothèse sur le marché. Définition. Un modèle est une représentation simplifiée de l'économie. Modèle, يعني نموذج هو واحد التمثيل مبسط اقتصادي ما. On omet certaines relations pour simplifier l'étude, mais aussi pour focaliser la théorie sur un nombre restreint d'ici que l'on veut développer. يعني on met certaines relations كنربطوا بعض العلاقات باش كنبسطوا طبعا الدراسة. Dans notre cas, les hypothèses sur le comportement des agents et les biens sont nécessaires. يعني باش نأسسوا الميكرو ايكونومي ضروري خصنا فرضيات سواء على الفاعلين الاقتصاديين اللي هو الكونسوماتور والبرودكتور ولا حتى على السلع. أول حاجة لا rationalité des agents، يعني les agents sont rationnels عقلانيين. Le principe de la rationalité des agents économiques stipule que chacun d'entre eux est caractérisé par des préférences. كل واحد فيهم عنده أفضليات. بالنسبة للكونسوماتور elle cherche quoi؟ Elle cherche la satisfaction des besoins. بالنسبة للبرودكتور elle cherche à quoi؟ Elle cherche à maximiser leur profit ولا maximiser الربح ديالو. Ayant des objectifs à atteindre au mieux طبعا possible. Hypothèse الثانية l'échange marchand. Le marché est un mécanisme أساسية. السوق هو آلية qui assure l'offre et demande التي qui assure la confrontation اللي كتضمن لي التلاقي entre l'offre et la demande en conduisant à la détermination des prix et des quantités échangées والتي تحدد لنا هاد عملية التلاقي الثمن والكمية اللي كنبيعو في المارشي. إذا لو مارشي هو mécanisme qui assure la confrontation, qui assure la rencontre entre l'offre et la demande et qui conduit par suite à la détermination des grands ordres d'équilibre اللي هما طبعا le prix et la quantité échangée. شنو هو الثمن وشنو هي الكمية التي تم التبادل بينها. التبادل يعني عملية البيع والشراء. À ce prix l'échange est volontaire. بهذا le prix l'échange volontaire يعني volontaire يعني إرادي، يعني المستهلك كيمشي يشريه بالإرادة ديالو اي افونتاجو مزيان هذا وهذا. شنو هو البيع؟ شنو هو un bien؟ On appelle bien au sens large tout ce qui peut être l'objet d'une transaction ou un échange entre les agents économiques. Un bien هو في المعنى العام كل شيء يمكن أن يتم تبادله، يعني بيع عملية البيع والشراء. خصو يكون ان بيان مزورابل، خصو يتقاس، خصو يكون ديفيزيبل يعني كيتقسم يعني كاين 4 كيلو كاين نص كيلو اكسيتيرا. مزورابل يعني ممكن اننا نحسبو. Définition. On appelle panier de biens toute liste des quantités de chacun des biens. On appelle panier de biens يعني سلة ديال لي بيان وحده ليستا ديال اكس 1 اكس 2 سيارة دراجة اكسيتيرا. هذا كيتسمى panier de biens.
بيان كومبوزيت يعني بيان مركب من عدة أشياء، بيان طونجيبل يعني بيان مادي يعني سيارة، بيان ديورابل بيان كي دوم وقت طويل، بيان ميغير الفلوس لو بري، بيان سوستيتيابل يعني بيان كيعوضوا بعضهم، بيان سوستيتيابل يعني بيان يغومبلاسي اخر في نفس الظروف، يعني ان بوزوان ممكن يتلبى بهذا ولا هذا بحال بحال. بيان كومبليمونتير يعني ان تلبية الحاجة تتم بواسطة دو بيان ولا اكثر. بيان كومبليمونتير يعني لا ساتيسفاكسيون تحدث بالترابط هاد الجوج. بيان كومبليمونتير كنسميوها سوبستيتيابل هضرنا عليها، سي لو بري دو لان اوغمونت لا كونتيتي دوموندي دو لوطخ اوغمونت اوسي. اذا الثمن ستيلو طلع، الطلب على قلم رصاص حيتزاد. هذا هو المعنى سوبستيتيابل، بجوج بيان كيكتب. بيان كومبليمونتير عاود سي لو بري واحد فيهم طلع، الطلب على اخر كينقص لانهم كيتمشاو بجوج، بحال شارجور والتليفون. اذا ثمن التليفون طلع، الطلب على شارجور غيهبط، لانهم علاش؟ لان سو سون دو بيان كومبليمونتير كما شرحنا قبيلاتي. ليسباس دو بيان اونسومبل دو كونسوماسيون، هي كما كتشوفوا اونسومبل دو كونسوماسيون هي عدد السلع والخدمات اللي كان ممكن اننا نبيعوهم x1 و x2 بان ريفوني دوني. L'ensemble des paniers sont accessibles pour le consommateur à un prix et un revenu donné. كتسمى l'ensemble budgétaire. l'ensemble budgétaire هي مجموعة، هي عدد السلع والخدمات اللي ممكن توصل لها بالريفوني ديالك وطبعا بالسعر ديال المارشي. هو عدد السلع والخدمات، عدد السلع والخدمات كنسميهم لي باني. طبعا كما شرحت فيديو سابق طبعا ام هي ار يعني هي البيدجي، ايكو كتساوي ام على بي جوج ناقص بي على بي دو اكس 2، هذه كتسمى طبعا لونسومبل بيدجيتير. ليكواسيون دو لا كونترانت طبعا هي مستقيم تناقصي، ولونسومبل بيدجيتير هي داك الجزء المخدش، يعني لونسومبل ولا لا سيرفاس اشوري. كل ما طبعا يطلع كل ما يطلع يعني كل ما البيدجي طلعت، كل ما داك المستقيم كل ما داك المثلث تزاد. Comportement de la droite du budget. Supposons pour l'instant et que le prix P1 et P2 reste طبعا هذاك طبعا reste inchangé يعني ما تبدلوش، ولكن le consommateur perçoit un revenu un prix supérieur à M يعني كبيرة من M. يعني شنو غيوقع عندك المستقيم؟ يعني لا سيرفاس كما قلت لكم عاد تكبر يتقل طبعا. وغتلاحظوا بان جوج المستقيمات متوازيين، يعني انه طلع من هنا لهنا. علاش؟ لان عندهم نفس لابونت كتبقى هي ناقص بواحد على بي جوج، وناقص بواحد على بي جوج اللي هي الميل ديال المستقيم ما مرتبطش بار، اللي طبعا ديبلاسمون تم بطريقه واضحه. اذا طبعا البري دو واحد فيهم يعني غتلاحظوا ان الشونجمون وقع بالنسبه من بي 1 وهنا بي بريم 1 لانه تبدل. لاحظوا بان بي بريم 1 كيفاش عامل؟ طبعا بي بريم 1 يعني بي بريم 1 غتلاحظوا بان طبعا الثمن شنو يعمل؟ طبعا الثمن تزاد. علاش الثمن تزاد؟ لان طبعا المثلث نقص. غتلاحظوا المثلث نقص يعني ان عدد السلع والخدمات اللي كتشريها نقص. عدد السلع والخدمات اللي كتشريها نقص بان طبعا لو بري تزاد. لو بري تزاد يعني ان كيوقع روتاسيون دوران نحو اليسار. اذا كنا طبعا بالنسبه لاكس اذا لو بري نقص دوران نحو ادغوات نحو اليمين، اذا كان طبعا مرتبط باكس. اكس 2 طبعا العكس هاد الحاجه. لافونسيون دو ليتا يعني ليتا دخل واحد اون تاكس، لانك غتشريها بان بري بي 1 ولكن زائد واحد لا تاكس. غتلاحظ بان المستقيم شنو وقع له؟ طبعا نقص. تلاحظ بان المثلث كان يجي طويل كما كتشوفوا، ها هو كان يجي طويل غيهبط طبعا الراس ماشي، ولكن حنا شويش علاش؟ لان لو بري تزاد وان الثمن تزاد، حيت انت غتشريها وتعلى الضريبه بحال ديالها. شنو كيوقع عندك؟ لونسومبل بيدجي كتحنى، يعني عوض ما تمشي واسعه
كتجي تحنا طبعا في ديك اللحظه اللي تمت فيها صياغه الضريبه او تطبيق الضريبه. طبعا بوليتيك برودكتور بي بريم ايتيغال بي ان موان تي. كنتمنى ان شاء الله طبعا هاد لا فيديو تكون نال طبعا الاعجاب ديالكم. حاولت يمكن انني نعطيكم واحد اطلاله سريعه على غير فقط لي زيليمون اسونسيال ديال هذا الكورس شابيتر 1. نتمنى لكم التوفيق ونسالكم